شوفي، ننصحك من القلب. كان انا كيما انتي زعما هكا بكري، بعقليتي تاع بكري، نقول لك نخاف نصدم، mais دركا انا منك نصدم. Et surtout pas، il faut pas تخافي. اكثر حاجة تولد تخلي الانسان مستاغني في بلاصتو، il n'avance pas، c'est bien الخوف. اكثر حاجة تخلي الانسان عنده دراهم بصح ما يتمتعش بهم، c'est bien الخوف. اكثر حاجة تخلي الانسان عنده دراهم شوية ما نفع روحو بهم، ما بانوا عليه، ما نفع اللي يحبهم بهم، ما والو، هي خوفه انه يخلصوا له دراهم. يخلصوا دراهم، ما يبانوش دراهم. قد ما نتايا تصرفهم بلا خوف ودير في بالك بلي راح تجيب اكثر منهم، يجو اكثر منهم، وربي على بالو واش راهو يدير. Donc انت راكي حتكلي على ربي، تكلي على ربي، بيعي ذهبك، درسي bien ال projet. Par contre ما تبيعش على n'importe quoi. الا c'est un projet اللي صح درستيه bien، تكلي على ربي، هو على بالو بكاع النتائج.